خير عليكم، مرحبا بكم في قناه الشيف ساميه الخضري. اليوم بيان سور مازلنا في حلويات العيد، جبت لكم حلوه بريستيج او غو فرومبواز. نبداو على بركه الله. هنا عندي 150 غرام زبده، هنا عندي 2 مغارف نواه كوكو، هنا راح نزيد 4 كاس زيت ولا ما يعادل 4 مغارف تاع الزيت هكذا. هنا رايحه نضيف بيضه، صدقوني هاد لاباط سابلي هادي لي ايكونوميك ومليحه للعياد. هنايا عندي سر ما كنديرو في لي كاتو سيك ديالي، عندي 2 مغارف تاع لا شونتيي لا بودر شونتيي، ديجا راهو فيها لاغون، فيها السكر، فيها الزبده وفيها الحليب. دونك على بالكم سي فاريتي تاع كريم فريش برك ديزيدغاتي. هنا راح تعطينا طراوه ولا ارواه في لي كاتو تاعنا سيك هكذا. وهنايا عندي 4 كاس تاع سكر غلاس لانه راح نديرو بلاصاج هكذا. هنايا عندي معطر فرومبواز او ينباع كي تروحوا يعطيكم سون بواط هكذا فيها يقولوا يعطيك لاغوم فرومبواز. كاين بزاف، كاين اغون فريز ولا عندك اغون فريز لك الاختيار. هنا رايحين نعطرو، ما نديروش لافاني مي رايحين نديرو ميم لا كولور تجينا شابه هكذا. هنايا رايحه نضيف اون كويير كافي برك تاع لا لوفور شيميك هنا باش ما يتنفخوناش بزاف. وبيان سور نضيفو فرينه، هنا نضيفو جميع المواد مع بعض ونبداو نعجنو هكذا. راكم تشوفوا ديجا الرائحه ولا اروع تاع الفرومبواز، كوني سي تري بون تاني. ونسيت نقول لكم ايضا هاد السابلي هذا راح نقطعو بلومبورط بياس اوفال، ورايحه ندير له ديكوراسيون تاع هاد لي مول هادوما تاع الشوكولا، شحال يجي فريمون شباب وغوز يعني يطلع المورال كيما يقولوا هكذا. نبداو نخدموا كلش على المواد مع بعض هكذا. نخدموا مليح تذوبنا الزبده. انا الزبده على درجه حراره المطبخ، ولا حبيتوا تستعملوا الباتور لكم اختيار هكذا. ونبداو نضيفو في الفرينه. هنا ما درناش المايزينا لانه لا كريم شانتيي اللي درتها الي سوفيزونت باش تعطينا طراوه لهاد الكاطو تاعنا. ونوات كوكو اللي درتها تقدروا تعوضوها بالكاوكاو، مي انا صدقوني كي درتها بنوات كوكو جات روعه هكذا. ونبداو نلمو في لاباط ديالنا. بعد ما لميت العجينه تاعنا راني بديت نحل فيها. لازم تحلوها على هاد السمك هكذا. وراني شعلت بيان سور الفرن على درجه حراره 160 بوندون 10 مينوت هكذاك غير ينشفوا. نحيوهم ونعود بعد قليل باش نديرو لا كريم او بور. نبداو لا كريم او بور تاعنا. دونك هنا عندي 200 غرام سكر غلاس، درت له 2 مغارف حليب. هنا تقدروا تعوضوا الحليب 2 مغارف ياغورت ناتور. هنا جوست هذه الطريقه التقليديه تاع لا كريم او بور. ونبدا نضيف 200 غرام تاع الزبده افور يا ميزور. ودي هذه الطريقه تجي رائعه هكذا. هنا جي ريبري لو ميم اغون تاع فرومبواز اللي درتو في لاباط. راني درت هنا اون كويير كافي. وهنايا راح نزيد ما يعادل 2 مغارف تاع الزيت باش نعاون الكريم او بور تاعنا باش تزيد ترطب هنا. ونكمل نقرب شوف شحال جا الشكل اللون والذوق ايضا. ناس تقولي شحال تجي بنينه هاد لا كريم او بور. بعد ما طابونا لي صابلي تاعنا، شوفوا اللون شحال شباب غوز كلير. هنا رايحه ناخذ لا كريم او بور تاعنا. انا غير ضربتها رجعتها للثلاجه باش تجمد. هنا حبيتو تستعملوا لا بوشادوي لكم اختيار. ناخذ بالمغرفه هكذا وندهن بيان. لازم اون بون كونتيتي تاع لا كريم او بور هكذا. ومن بعد تمام ولا راحت لنا في الجناب رايحين نمسحوها بيدنا ما فيه هكذا. ونروحوا في الكوتي هكذا نمسحو كامل لانه راح نديرو شوكولا، راح نطيبهم بشوكولا. دونك
هكذا. راح ناخذ واحد اخرين هكذا. توجور ناخذ كميه لا كريم او بور تاعنا، اون بون كونتيتي جينيروز. هنا حبيتو تعوضوا ببيستاج، دونك عندكم لاغون بيستاج الكولورون فيغ، لكم الاختيار. هكذا عبزو بشويه لانها طريه، سورتو كي درنا لها لا شانتيي لا بودر شانتيي ستروني شحال تجي هكذا. هنا راني بديت نطلي في لي غاتو تاعنا. دونك هنا الشوكولا بيضه درت لها كولورون سبيسيال تاع الشوكولا غوز هكذا باش ندير ان غابيل، لانه درنا لها غو فرومبواز هكذا. ورايحه نديرها بيان سور تبيسي لو طون نوجد لي موتيف تاع الشوكولا هكذا. رائع. هنا راني ديموليت شوكولا بلون هذيك ورايحه نحطها فوق الكاطو تاعنا اللي درنا له كلاصاج اون. هامليك لي غاتو بريستيج تاعنا غو فرامبواز. بعد ما جمدت لنا شوكولا غوز شديت لي موتيف شوكولا بلون لصقتهم من الفوق، وبيان سور هذاك لو ترو درت لو جيل اروم فرامبواز. ان شاء الله هاد الحلوى تنال اعجابكم، وانا نعطيكم موعد الحصه القادمه ان شاء الله. سلام. هامليك لي غاتو بريستيج تاعنا غو فرامبواز. بعد ما جمدت لنا شوكولا غوز شديت لي موتيف شوكولا بلون لصقتهم من الفوق، وبيان سور هذاك لو ترو درت لو جيل اروم فرامبواز. ان شاء الله هاد الحلوى تنال اعجابكم، وانا نعطيكم موعد الحصه القادمه ان شاء الله. سلام.